السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهارده يا جماعة هقول لكم على سعر متر التصالح في مخالفات البناء بمدينة الشروق. هقوله لكم بالصوت والصورة. يعني أنا هنزل لكم الأسعار على الفيديو، وهقوله لكم بالصوت. تمام كده. عندنا مركز الخدمات الرئيسية بالمدينة السكني بتاعها 1000 جنيه، والتجاري 1800، والإداري 1600. عندنا مركز خدمات مناطق الفيلات التجاري بتاعها 1400، والإداري 1300. عندنا مركز خدمات مناطق العمارات التجاري بتاعها 1600، الإداري 1400. عندنا جميع الكمباوندات السكني 1200، التجاري 1600، الإداري 1400. عندنا أحياء الفيلات من الرابط الأول للرابط التاني بالمدينة السكن بتاعها 1200. عندنا أحياء الفيلات شرق الرابط التاني السكني 1100 جنيه. عندنا مناطق العمارات السكني 1000 جنيه. عندنا الإسكان العائلي والاجتماعي السكني 700 جنيه. عندنا الإسكان اللي هو الاقتصادي المتوسط والتعاونيات والشباب السكن بتاعها 500 جنيه. عندنا الفيلات هليوبلس الجديدة السكن بتاعها 1100 جنيه. عمارات هليوبلس الجديدة السكن بتاعها 1000 جنيه. مناطق غرب الرابط الأول امتداد غرب المدينة الرابية شرق المدينة السكن بتاعها 250، والتجاري بتاعها 750، والإداري 375. جميع المناطق الصناعية 1000 جنيه. ويا رب المحتوى بتاعي يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.